Bonjour tout le monde. اليوم عندنا recette les بابا نديروهم goût vanille. جبت لكم une vraie recette ناجحة 100%. عندنا 300 g de farine. عندنا une cuillère à café la levure chimique. عندنا une cuillère à soupe le sucre. ما تكونش بومبي، ما تكونش بزاف معمرة. وعندنا un sachet sucre vanille. هنا عندي une bonne cuillère معمرة تاع la soupe la vanille. Donc comme علاش درنا une bonne cuillère parce que حنا نديرها ديجا goût vanille. هذه وحده. Deuxième des choses, ديروا في بالكم بلي لا فاني هي اللي تمد لا كولور شابه لي بابا، هذيك لا دورور اللي نشوفوها في لي بابا. عندنا لا cuillère à café le sel. عندنا une cuillère à soupe تاع لا levure boulangère، خميرة الخبز ولا خميرة انستانتاني. عندنا 40 غرام margarine ramouli. عندنا 3 œufs. هنا ندير لها شويه زاز دو سيترون، ما نكترش، ما حاش ندير بابا او سيترون، الزاز نديرو غير شويه برك. هنا ان فيغاتي لو تياد. دابور واش نديرو؟ نحط هذيك لا لوفور شيميك نخلطها مع لا فارين. نحط لا فارين، نحط لو سكر، لا فاني، sucre vanille, le sel, نديرها شويه لو زست، منكتروش باسكو قلنا نديروها فاني. لا لوفور بولونجير نخلوها اون ديرني. هنا نخلط شويه. لا مارغارين كي تكون في ليفر تكون ان بو دور، الوغ انايا نخدمها شويه بيديا باش تكون طريه. فوالا هنا نحط لي زو ان بار ان، ما نحطهمش على خطره، نرمي بوحده بوحده. فوالا دوكا هنايا نرمي الماء، قلنا ان فيغاتي لو تياد، نرميه بشويه بشويه. فوالا جازو لي 5 مينوت وهي تتعجن. هنا نزيد لها لا لوفور انستانتانيه، نخليها تزيد تعجن 5 مينوت واحد اخرين. شوفوا لي بابا تحب العجينه. لو تو نقدروا نلحقوا حتى 15 مينوت. انا نعجنها 12 13 مينوت ان شاء الله. لو سيرو دوجتوه. شوفوا واش ديروا. ديروا 2 فيغ دو سكر مع 4 فيغ دو. شوفوا نديرهم سور فو غير يبداو يغليوا، نحسب لهم 5 مينوت ا ليبوليسيون. 5 مينوت نطفيهم سي بون، نغطي عليه ونخليه لو سيرو تاعي يكون واجد. فوالا باش تعرفوا بلي تعجنت بيان كي تشوفوها ال سو ديتاش من لي باروا. هنا واش نديرو؟ انا وجدت لو مول، حندير في هذا لو مول سامبل، حنديرها وحده، ما نحش نديرها حداها شغل خبزه، ما نديرهاش انديفيديوال. نتوما تحبوا ديروها انديفيديوال تقدروا ديروها في هاد لي مول، ولا مول تاع مادلان ولا مول سامبل هكذا، تعملوا لو كار.
ديروا بيان سور ديروا لو بور، ديروا بيان لو بور وديروا لا فارين وعمروه لو كار وخلوها تخمر. لازم تطلع ميم نيفو تاع لو مول تاعكم. كيما راح ندير انا نعمر لو كار ونخليها تخمر. لازم تطلع الميم نيفو. بيان سور بريشوفي لو فور 180 à l'avance. دوك انا نديرها تو سويت، ما نخليهاش تخمر، هي تخمر ديريكتومون في لو مول تاعها. شوفوا كيفاش تجي لاباط الاستيك. فوالا شوف تجي الاستيك لاباط. فوالا شفتوها كيفاش تجي. ها ديريكتومون نحطها في المول ونخليها تخمر. قلت لكم تلحق النيفو تاع المول تاعي. قالت لي فاصون كي تخمر تبع لو مول تتسقم. هاني خرجت هذا وخرجتها لي بابا هايديك. دوك شوفوا درت هذا لو سيرو راهو تيدي، درت اون كويار كافي فاني. شوفوا نشربها في المول ديالها، نشربها بيان وهي سخونه. سيرو تياد نديرو هكذا دي بيك باش يدخل لها بيان. نشربها نخليها حتى نشوف هذاك لو سيرو بيان شرباتو. نعاود نقلبها ونزيد نشربها من جهه التحتانيه. ولا درتو في هذوك انديفيدوال تحكموا الحبه ترموها لا مواتي، ترموها في لو سيرو. كي تشوفوها شرب يولي بيان مشرب، عاودوا قلبوها في لا سيرفاس التحتانيه. تماك تفيقوا كي تشوفوا لو سيرو شرباتو تعرفوا باللي لا روسيت تاعنا الي ريوسيت. فوالا نكملها هكذا نشربها ونخليها تشرب بيان. فوالا لا روسيت دوجوردي بابا غو فاني اللي درناها معاكم. انا درتها سامبل ديكوراسيون، درت لها كونفيتور سخنتها ابريكو باش تمد لها لاسبي بريون. نتوما تقدروا ديروا شونتيي، ديروا لي فروي كيما حبيتوا، لو شوا ليكم. ان شاء الله ديروها وتنجحوا فيها. وتوجو نقول لكم لو تحبوا جديد ديروا جيم، يلحقكم جديد. على بروشين.